أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له فيما فرض الله له سنة الله فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل سبحان الله سبحان الله وكان أمر الله قدرا مقدورا ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان الله قدرا مقدورا الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله
نسيما ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور سبحان الله ما شاء الله وكان